وكان والداه ينتسبان إلى بني هاشم من قبيلة قريش، وهي أفضل قبائل العرب في الموطن والمسكن، في المأكل والمشرب، في الرؤية والفكرة. ارتحل والده عبد الله بن عبد المطلب في ذمة الرحمن، والنبي صلى الله عليه وسلم كان في بطن أمه الحنون آمنة بنت وهب. وعندما بلغ النبي صلى الله عليه وسلم السادسة من عمره انتقلت أمه أيضا إلى رحمة الله، فقام عبد المطلب بن هاشم جده بكفالة النبي صلى الله عليه وسلم. ولما بلغ 8 أعوام من سنه انتقل جده عبد المطلب أيضا إلى رحمة الله، فكفله عم النبي الكريم أبو طالب. إن الرسول الأعظم صلى الله عليه وسلم اشتغل بالبعض والتجارة حينما كان شابا قويا، وعندما بلغ 25 سنة من عمره تزوج بامرأة شهيرة في التجارة والمال، السيدة خديجة بنت خويلد رضي الله عنها وأرضاها. وكان النبي صلى الله عليه وسلم يتعبد ربه في غار حراء خارج مكة من كل عام شهرا كاملا. أنزل الله تعالى الوحي على قلب حبيبه في حراء وسنه 40 سنة كاملة، وكان ذلك في ليلة القدر التي خير من 1000 شهر، كما يقول الله جل ذكره على شأنه في سورة القدر إيضاحا لهذا الأمر الجليل: إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر، ليلة القدر خير من 1000 شهر. بعد هذا الوحي الرباني من الله تعالى بدأ النبي الكريم صلى الله عليه وسلم أن يدعو قريشا إلى دين الحق، دين الإسلام، واستمر في دعوته أكثر من أشرف الأعمال. ولكن حينما كثر الفجار والكفار واشتد تعذيبهم هجر النبي صلى الله عليه وسلم مع من نحى نحره من الصحابة الكرام إلى أرض المدينة المقدسة، وكان هذا في سنة 622 ميلادية. هذه الهجرة صارت سببا وحيدا لانتشار الإسلام في شبه الجزيرة العربية وفي الربع المسكون كله، وانتقل الإسلام إلينا كامرا عن كامر. فهذه نعمة الإسلام التي وصلت إلينا فنشكرها ولا